فجاء التقرير اللي نشره أخيرا تيموثي جود في كتابه Above Top Secret، سري للغاية. نرجو عدم التعرض لهذه الكائنات، لأن كل ما لدينا بما فيها قنابل ذرية وهيدروجينية والله كده just children's toys، لعب أطفال compared to what they have، بالمقارنة لما يمتلكون. أهلا وسهلا بكم. أنا الأستاذ دكتور وسيم السيسي، أستاذ جراحة الكلى والمسالك البولية، الباحث في علم المصريات والمهتم بهل نحن وحدنا في هذا الكون أم أن هناك حضارات أخرى في كواكب أخرى. حلقة جديدة، ولكن الضيف مش جديد، ده أول ضيف في زمن وحياة البودكاسترز اللي يجي للمرة الثانية، وده لو معناه حاجة فده معناه ان احنا معانا الدكتور الجينيوس اللي جايب أعلى أرقام حصلت في تاريخ البودكاسترز في الحلقة اللي فاتت. ازيك يا دكتور؟ أهلا وسهلا. معلش بس احنا عشان كريم عنده حاجة كده بيحب يقولها كل ايوه بما ان احنا عملنا حلقة تانية، شير بقى ولايك وسبسكرايب والحاجات اللي انتوا عارفينها دي. ايوه، حاجات بتاعت يوتيوب اللي تعبنا معاهم قوي. بصوا يا جماعة، الحلقة النهاردة مميزة لسبب واحد، ان كريم قال لي دكتور وسيم السيسي انا كلمته وهيجي. قلت له طبعا، على راسي من فوق وعلى راس كل الناس من فوق. هنتكلم عن ايه؟ قال لي مالكش دعوه. قلت له يعني ايه يا كريم مالكش دعوه؟ هو انا مش معاك في البرنامج؟ قال لي مالكش دعوه. فانا متاكد اللي هنتكلم عليه النهارده انا رافضه او مش مصدقه او في حاجه في لبش، فانا دلوقتي مش عارف احنا هنتكلم عن ايه، فبالتالي هعلق على الكلام اللي هيحصل لان هو بيحب حاجات غريبه قوي. هنتكلم عن ايه يا معلم؟ احنا النهارده هنتكلم عن ما وراء الطبيعه. اديله ايوه، عالم الفضائيات عن اذنكم يا جماعه والالينز. وعايزين نعرف كده من الدكتور وسيم ايه رايه في الموضوع ده وايه التاريخ في الحاجات دي. ما تهزرش يا كريم. اتفضل. فضائيين في تاريخ يا باشا. نسمع بقى الناس ذوي العلم يحكوا لنا عن التاريخ. وانت يا دكتور وافقت على الكلام ده؟ أنا بس عاوز أستوضح السؤال. التاريخ عن إيه بالظبط؟ تاريخ أول من إمتى الناس ابتدت تقول إن في حياة تانية، وهل حاجات في إيه؟ حياة غير الحياة اللي احنا عارفينها، وهل في aliens، هل في aliens UFOs، هل في أي أدلة بتقول حاجات كده ولا لأ؟ aliens اللي هم يعني أجانب عن الأرض، و UFOs اللي هي الحروف الأولى من unidentified flying objects اللي هي الأجسام الطائرة المجهولة الهوية. لدرجة أن دلوقتي يعني أصبح في نقدر نقول مذهب، وأعتقد أنه أصبح علم، لأن العلم يعتمد على الموجودات. المذهب هو مجرد مذهب إنما لا يؤيده العلم، إنما إحنا دلوقتي أصبح علم اسمه اليوفولوجي. يوفولوجي لوجيا يعني علم، وUFO اللي هو زي ما قلت لك unidentified flying objects. ليه بقى دلوقتي أصبح علم؟ لأن عندنا أصبح ما يؤيده، سواء من الناحية المادية أو ما نسميه بالهارد evidence، أو يعني يصعب تجذبه، زي القضايا مثلا على سبيل المثال، زي شهادة جموع من الناس بالإضافة إلى عمال رادار، بالإضافة إلى رؤساء حكومات وهو الآخر. إنما حضرتك بدأت في الأول بتاريخ هذا الموضوع. تعرف المثل اللي بيقول اللي غوية النسب على الأصل دور؟ ما تخيلتش الهي دي بتاعت الUFO. انا قلت في مثل فضائي، هنطلع بمثل فضائي. نقدر نقول يلي عاوز تعرف أصل شيء، أي شيء، على مصر دور. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود بودكاسترز X2 وليك خصم 100 جنيه على أول أوردرين. فإحنا ندور في مصر على موضوع الأطباق الطائرة. هل جت ذكر هذا الموضوع في مصر القديمة؟ طب موجود فين؟
بردية موجودة في الفاتيكان. مين اللي كتب؟ تحتمس الثالث مؤسس الامبراطورية، أول امبراطورية على سطح الكرة الأرضية، الأسرة 18. تحتمس الثالث الامبراطورية اللي امتدت إلى ما بين نهرين شمالا برقة غربا أثيوبيا جنوبا. قال إيه؟ قال في السنة 22 من حكمي. هم يعني كل ملك يعتبر أن التاريخ يبدأ من حيث هو بدأ. فقال في السنة 22 من حكمي في فصل الشتاء أخبرتني الكهنة أن سماء البلاد امتلأت بأجسام دائرية فضية لامعة. نزلت أنا وقادة الجيوش، شاهدنا هذه الأجسام ولاحظنا أنها كانت تكثر يوم عن يوم، يعني تاني يوم يبقى عددها أكبر وأكثر مما كانت موجودة. بيقول شاهدتها أنا ورؤساء أو قادة الجيوش، أمرت بتسجيل هذه الظاهرة النادرة للأجيال القادمة. ودي مكتوبة ولا مرسومة كمان؟ دي البردية بتاعت اللي موجودة في الفاتيكان. اسمها ايه البردية دي؟ ليها اسم؟ بردية الأطباق الطائرة. اوكي. البردية بتاعت تحتمس الثالث. اوكي. يعني بتاريخها فالجماعة بتوع الأطباق الطائرة بيعتبروا ان ده من الأدلة الكتيرة. هل يا ترى شواهد تاريخية أخرى؟ في عهد الملك شارلمان في القرن 9 الميلادي ظهرت مركبة فضائية وطلع منها أناس لكن لها أشكال غريبة، وكانت تسبح في الهواء، وعادت مرة ثانية للمركبة الفضائية دي واختفت. دي التاريخ سجلها 1211 ميلادية. ظهرت مركبة فضائية أمام كنيسة وطلعت منها واحدة تسبح في الهواء. المصلين كانوا خارجين من الكنيسة، كانت في جلاسكو، أرادوا أن يفتكوا بها، ولكن الكاهن قال لهم الشيطان يأخذ أشكالا عدة وسبوها، فتركوها، سبحت وعادت المركبة الفضائية واختفت. 1270 ميلادية في كنت وهي في جنوب لندن كان هناك كاهن اتهم بالهرطقة، وكان في هذا اليوم لابد أن ينفذ فيه حكم الإعدام، وكان أحكام الإعدام بتبقى علانية. فخلاص يعني كان هيعدم، فإذ بطبق طائر يظهر، فاعتبروها دي إشارة إلهية أن هذا الكاهن بريء ونجا من حكم الإعدام. سنة في الحرب العالمية الثانية 1939-1945 كانت أجسام دائرية تسبح إلى جوار طائرات الحلفاء وطائرات المحور، وكانوا المحور يعتقد أن دي وينجلس ايروبلينز أو طائرات بدون أجنحة من الحلفاء، والحلفاء يعتقدون أنها سلاح جديد وحديث، طائرات بدون أجنحة من المحور. دول يعتقدوا دول ودول. ولما انتهت الحرب سنة 1945 ابتدوا يناقشوا، ففوجئوا بأن دول ولا دول عارفين، كانوا فاكرين دول تبع دول ودول تبع دول، واتضح بعد كده أنها أطلقوا عليها FOO فايترز. الحلقة دي برعاية ويلت، أفضل منصة عربية لعمل موقعك أو متجرك في 5 دقايق بس بدون خبرة في البرمجة والتصميم. ابدأ دلوقتي. فطبعا في حاجات بقى بعد كده إنما الحاجات اللي جاية بعد كده سنة 47 و48 و52
لغاية ما نحن فيه الآن. دي طبعا حاجات موثقة كلها نقدر نتكلم عليها فيما بعد، إنما يكفي هذا عشان موضوع الأطباق تاريخ. الطائرة والإيلينز في التاريخ القديم. طب بمناسبة التاريخ بقى يا دكتور، عامة سؤال عام في التاريخ يعني. التاريخ بيبقى مكتوب، وزمان ما كانش فيه أي أدلة الواحد يقدر يصور أو يقدر ياخد صورة أو فيديو أو كده. إزاي بنعرف إذا ممكن تبقى فيه قصة محرفة؟ يعني ممكن القصة بتاعت الكنيسة دي هو كم واحد هناك، ممكن 40-50 واحد يكونوا اتفقوا على حاجة وكتبوها وورثت وبالتالي وصلت لنا واحنا صدقناها. ازاي نتأكد انه اي حاجة من الحاجات اللي بتكتب في التاريخ دي حقيقية؟ الأحداث الأخرى، يعني الذي يؤكدها ما ذكره تحتمس الثالث، ما ذكره مثلا في عهد الملك شارلمان، ما ذكر في عهد إعدام الكاهن. وبعدين صحيح ما فيش كاميرات، إنما في يعني نقش على الجداريات والكتابة اللي على الجداريات منذ 7000 سنة 5619، ونقش وتصوير في منتهى الروعة والجمال. هي أيام مايكل أنجلو ما كانش فيه لا كاميرات ولا بتاع، إنما كونه يرسم يعني صور تكاد تنطق مثلا، أو يعني تحس إن فيها حياة. طبعا الرسم طبعا من قديم، وكل الأشكال كانت موحدة أو واحدة مختلفة. في طلع صور زي على هيئة أطباق. وبالمناسبة دي برضو كلمة أطباق طائرة دي لها قصة يعني، إنما في أشكال على هيئة السيجار الضخم، وفي أحجام مثلا القطر 9 متر، وفي أحجام 90 متر زي حادثة إيران على سبيل المثال اللي كانت في فبراير سنة 1978، يعني امبارح يعني بالنسبة للتواريخ. يعني حادثة إيران دي مثلا آلاف الإيرانيين شافوها لأنها كانت بالنهار. واللي كتب الكلام ده بالتفصيل التفصيل آرثر كلارك، اللي يحب يرجع للي أنا بقوله، له كتاب خطير جدا اسمه Mysterious World، يعني عالم مليء بالأسرار. ذكر حاجات كتيرة، لكن أهمها حادثة إيران، أنها في فبراير 78 امتلأت يعني صباحا مركبة فضائية ضخمة جدا. سجلوها عمال الرادار، اتصلوا بوزير الدفاع كان لسه في بيته منزلش، طلع الشرفة بتاعته شافها، فأمر بطائرة استطلاع ميج 21. طلع الطيار، المهم ان هو نزل في ثانية. color of his face is near to death، لون وجهه لون الموت. خبروا وزير الدفاع، قالوا له طائرة الاستطلاع الطيار حصل له كذا وكذا. قال لهم I want a daring pilot، عاوز طيار جريء، وادوا له ميج 23 وتكون مجهزة إلكترونيك كاميرا، وأيضا صواريخ جو AIM-9، يعني قوة الصاروخ، كتبها آرثر كلارك في هذا الكتاب اللي هو Mysterious World. طلع الطيار ميج 23 وابتدى يتصل بيهم وقال له it is hovering يعني عايمة مش بتجري، إنما بتحلق. شاف القطر بتاعها لقى 90 متر، وسماها The Mother Spacecraft أو المركبة الأم. قال لهم الإلكترونيك كاميرا ما بتشتغلش، ويبدو إن أنا exposed to a heavy electromagnetic field، أنا بتعرض لمجال كهرومغناطيسي قوي. وشوية وقال لهم انفتح باب من المركبة الفضائية المذر سبيس كرافت دهيا، وإذ بطبق طائر قطره 9 متر. 9 متر بقى، شوف بقى يعني من هنا لغاية فين يعني. ده 9 متر جوه 90 متر، من 90 متر. فتح باب طلع ده صغير. هيدنج ات هيم، هاجم عليه، راح مشغل AIM-9 اللي هو صواريخ جو لم ينطلق. عرف انه ميت لا محالة، فراح عامل sudden dive وهو بيهبط
بيبص لقى 9 متر دي دخلت في 90 متر وثواني والكل اختفى. دي بنسميها not physical evidence but hard evidence. الفيزيكال evidence يعني في ايدك حاجة انت ماسكها، انما الهارد evidence انك ما تقدرش تكذبها. طب ولحد النهارده هنا دي حادثة ما تقدرش تكذبها. ليه؟ آلاف الإيرانيين شافوا، عمال الرادار سجلوها، طيار ميج 21 طلع ونزل. اتصورت؟ طبعا ميج 3 كتبوا الكلام ده أرثر بس كلارك. قصدي في فيديو ليها نقدر نلاقيه. ربما اتصورت من تحت. أيوة، انما هو نفسه قال لك ان الالكترونيك كاميرا ما بتشتغلش. يعني قصدي لو كان في الكترونيك كاميرا وقتها فممكن يبقى على الارض صوروا اللي حصل. ممكن هم صوروها. وزير الدفاع شافها من شرفة منزله، فدي ما تقدرش تكذبها. طب هل في اي physical evidence، اي evidence، اي حاجه ملموسه نقدر نشوفها لحد النهارده؟ في حته من حاجه بقى، حاجه امسكها بقى، امسكها. تقدر تفتح دائرة المعارف البريطانية، وطبعا دائرة المعارف البريطانية كل كلمة بميزان ذهب، يعني مش هيكتبوا أي كلام. وطلع مجلد، مش فاكر المجلد، إنما الصفحة 855 Physical Evidence of UFOs، اللي هي الأدلة المادية، فبيذكروا حادثتين. الحادثة الأولانية هي البرازيل، وزي مجموعة من الصيادين فوجئوا بأن طبق طائر انفجر، معظمه وقع في المحيط، أجزاء منه على الشاطئ، خدوها سلموها الحكومة البرازيلية. الحكومة البرازيلية سلمت أجزاء منها للحكومة الأمريكية. بيتر جيرستون محامي هناك رفع قضية بقانون موجود في أمريكا اسمه FOIA، وهي الحروف الأولى من Freedom of Information Act، حق الحصول على المعلومات. القانون ده بيقول ما لم تؤثر على سلامة الولايات المتحدة الأمريكية. المهم رفع القضية. اتضح الآتي: اتضح ان المادة اللي معمول منها الطبق الطائر ده عبارة ultra pure magnesium with strontium. والايه؟ strontium مادة مشعة، وأن هذه المادة مصنعة ولا وجود لها على سطح الكرة الأرضية ولا يمكن تصنع. هم لما عرفوا المادة ازاي لو مش حللوا؟ ما هي الأشلاء بتاعت، في وصف طبعا للأشلاء إنها خفيفة جدا، صلبة جدا، ما تعرفش تعمل عليها أي امبريشن، تفاصيل يعني. إنما بالتحليل طلعت إنها ultra pure magnesium with strontium، المادة اللي معمولة منها اللي هم حللوها نتيجة الأشلاء أو بقايا الأشلاء اللي هي فضلت من الطبق الطائر. ده هم بعد ما حللوها سموها يعني سترونشيوم، المادة اللي معمولة منها. سترونشيوم دي مادة معروفة في بس احنا بنقول ان هي مادة مش موجودة على كوكب الأرض. التركيبة دي فهم عرفوا ازاي اسمها تحليل. تحليل وجد انها مغنيسيوم نقي جدا، الترا بيور مغنيسيوم مع السترونشيوم بنسب معينة. توضحها لك برضو الحادثة التانية اللي هي بتاعت مكسيكو، نيو مكسيكو. ده ضابط مرور اسمه لوني زامورا اتصل بجيفيس رئيسه، قال له في عربية مقلوبة والنيران مشتعلة فيها على الهاي واي 85. قال له روح وانا وراك. راح. فوجئ لوني زامورا بينها طبق طائر هوفرينج حوالي 2-3 عن الأرض، وإن الشكمانات بتاعته فيها نار، طلع نار، وكله شبابيك وأشكال غريبة جوه.
في تفاصيل بقى، انزعج وجري ووقع على وشه، نضاره اتكسرت والكلام ده كله مش ده المهم. المهم ان جيفز جه اللي هو رئيسه طلب من الميليتري فورسز او القوات المسلحه انها تحيط طبق الطار ده. هو وصلتهم الرساله ما تعرفش ازاي في ثانيه، انما وجدوا على الصخور معدن مذاب في ثانيه. ايه اللي حصل على الصخور تحت الطبق الطار؟ طبق طاير طار اختفى. بعد ما طار لقوا هذا المعدن، خدوه حللوه وجدوا انها ألوي سبيكة بنسب معينة من الحديد والزنك. هذه المادة very resistant to corrosion، ضد التآكل، لدرجة ان امريكا بتستخدمها في تروس الهبوط، الشاتلز مكوك الفضاء التي كانت تتآكل. هذه السبيكة او هذه التركيبة او هذا النوع من السبائك لا وجود له في خرائط السبائك بتاع الولايات المتحدة الأمريكية أو الاتحاد السوفيتي. ده بنعتبرها physical evidence أو دليل مادي على إنها coming from the outer space، من الفضاء الخارجي، حاجة متقدمة كمان. طب حضرتك فدي عندنا 2 أدلة مادية، وعندنا hard evidence اللي هي بتاعت إيران. إذا حبيت كمان دليل hard evidence تانية، القضية اللي اترفعت على مدير الأمن القومي National Security Agency وكان اسمه يوجين ييتس. اترفعت قضية من بيتر جيرستون، قولوا لنا عندك ايه؟ اترفضت القضية مرتين وقبلت في المرة الثالثة، وكانت رئيسة المحكمة جادج جيزال. فاعترف يوجين ييتس ان عندهم 237 وثيقة خاصة بالاطباق الطائرة. اعترف، وعندي القضية وعندي النمرة بتاعتها وعندي الكود بتاعها وعندي الكلام ده واسمها، القضية اسمها جادج جيزال، والراجل رئيس الامن القومي اسمه يوجين ييتس، والمحامي اسمه بيتر جيرستون. واعترف بأن لديه 237 وثيقة لا يمكن أن يعلن عنها ولا واحدة بس اللي هيوريها للقاضية على أن تظل طي كتمان، عشان بتهزي، عشان حيثيات الحكم، عشان تقدر تحكم. وفعلا أطلعها على وثيقة وجاء في حيثيات الحكم بالضبط كده. The agency is fully justified، الوكالة لها الحق to withhold these documents، أنها تحتفظ بهذه الوثائق، لأن خروج هذه الوثائق للجمهور terribly damages the interests of the United States of America، يدمر بضراوة مصالح الولايات المتحدة الأمريكية. دي حيثيات الحكم بتاعت يوجين ييتس بتاعت الناشونال سيكيورتي ايجنسي. دي برضو قضية هارد ايفيدنس، هتكذبها ازاي؟ محكمة واسم الراجل مدير الناشونال سيكيورتي ايجنسي. فدي بس امثلة عشان توري لك. طب حضرتك كنت بتقول ان في علم دلوقتي اسمه يوفولوجي. العلم ده بيتدرس يعني موجود في جامعات مثلا ولا في جمعيات كبيرة قوي؟ في مثلا إيبرو اللي هي Air Phenomena Research Organization، دي جمعية ضخمة أوي كبيرة أوي في الولايات المتحدة الأمريكية، وهي بتقوم طبعا بالأعضاء كثيرين جدا فيها وبتدرس إنما زي ما تقول جمعية. إنما هل هي بتدرس في الجامعات وبتاع؟ لحد علمي ما عنديش فكرة إنها بتدرس، إنما ناس كتيرة مهتمة بيها. ويكفي على سبيل المثال يانج، وهو عالم سايكولوجي كبير قوي، قال مسألة الأطباق الطائرة اللي بتقول إنها أوهام should be ruled out، لأنها تظهر ذكاء شديد جدا في إدارتها. ده عندك مثلا جيمي كارتر قال لو نجحت في الانتخابات سوف أعلن الجمهور والعلماء كل كبيرة وصغيرة عن الأطباق الطائرة
لأني مؤمن بها، لأني شخصيا شاهدت واحدا من هذه الأطباق من شرفة منزلي، وكسب الانتخابات وبقى بريزيدنت ورئيس جمهورية وما نطقش ولا كلمة. ما ده محتاج فيه سؤال بس، يعني في جمعيات وفي علم اسمه يوفولوجي وفي 200 وحاجة ملف مش عايزين يطلعوه عشان طب ما هو في دلوقتي لخبطة، وفي ناس مش مصدقة وفي ناس مصدقة وفي شافت وفي ما شافتش، بس في ديبارتمنتس كاملة على الموضوع. ليه ما ليه السر، ليه السرية في الموضوع؟ يرد على هذا واحد اسمه ألان هينيك. ألان هينيك ده بروفيسور اوف استروفيزيكس اللي هي الطبيعة الفلكية في نورث ويسترن يونيفرسيتي اوف ذا يونايتد ستيتس. هذا الرجل اختارته الحكومة الأمريكية في البلو بوك بروجكت اللي هو مشروع الكتاب الأزرق عشان يناقش موضوع الأطباق الطائرة. انشق عنهم وطلع كتاب اسمه The Conspiracy of Silence اللي هي مؤامرة الصمت. طلع تاني كتاب تاني اسمه For Report، ويحكي فيه ازاي ان كان CIA يطلب منه ومن زملائه المعينين من قبل الحكومة أن يسفهوا من شهادة الشاهد، وأن يحاولوا أن يجدوا تفسير يبدو للناس معقول، زي مثل اللي شفتوه ده هو فينوس دي بالونات اختبار، دي مش عارف ايه حاجات من ده. فانشق عنهم وطلع الكتب بتاعته دهين، وازاي ان هو نفسه بيقول ليه؟ لان من الواضح ان اذا الحكومات اعلنت هذا، وهم ابتدوا يعلنوا على فكرة من سنة لأول مرة، ناسا والبنتاغون يعلنان ان بيجي لهم كل شهر 60 تقرير من كافة أنحاء الكرة الأرضية عن هذه الأجسام المجهولة الهوية. 60 يعني في معادلة تقريرين في اليوم. بس على كافة الكرة الأرضية. أنا عمري ما شفت. طب أنا عندي بس عشان نوضح الحلقة كده. أستاذ كريم، نعم، انت مصدق ان في؟ انا مش فكره لا انا والله ولا مصدق ولا مش مصدق، بس انا بحب اسمع واعرف ايه الاتجاهات فين. احب يبقى عندي معرفه اذا كان هل ده تسليه ولا انت مقتنع ان لازم تبقى عارف خارجيه. لا لازم تبقى والله يعني ساعات ممكن اسمع حاجات اقول ابتديت اقتنع، وساعات اقول ايه ده، طب ما لو هم كل الحاجات دي موجوده، طب هم ليه ما بيجوش؟ يعني لما في حياه خارجيه ما بيجولناش ليه؟ وحضرتك ورا العلم ولا حضرتك مصدق ان في حياه خارجيه؟ لا انا بعتمد على العلوم. يعني ما يطلع مثلا لورد كلانكتري وهو احد اعضاء مجلس اللوردات البريطاني ويقول انا للحكومه البريطانيه مع الحكومه الامريكيه ان يكفا عن خداع شعبيهما ويعلن ما لديهما من حقائق بخصوص الأطباق الطائرة، ده راجل مش قليل. أما يجي رئيس CIA بعد ما اتحال على المعاش ويبتدي يعلن عن موضوع الأطباق الطائرة اعتمادا على المعلومات اللي خدها من البنتاغون ويقطع عنه الإرسال، لا، الموضوع يعني كبير. وهو كبير ليه؟ لأن زي ما ذكرها ألان هينيك إن مجرد الإعلان، أولا الحكومات بتحكم بالخوف الناس من الحاكم. أما يبص يلقى يعلن على إن موضوع الأطباق الطائرة، موضوع الالينز دول إحنا بالنسبة لهم لا شيء، تركيبة القوة هتنهار اقتصاديا، دينيا، علميا حتى، فمش هنقدر، الدنيا هتضيع. ده لما نزل أرمسترونج على سطح القمر واحد انتحر في سويسرا مش قادر يصدق. فازاي عاوز تعلن على ان حضارة بأكملها؟ بلاش كده وكده. نحكي لك حادثة حصلت لما ظهرت 4 أطباق طائرة وقعدت 12 ساعة حوالين البيت الأبيض. كان الكلام ده في 19 جولاي 52.
بعد أسبوع جت ابتدت تحوم حول البيت الأبيض والبنتاغون. وزير الدفاع كان اسمه شوب، قال we have to shoot them down، لازم نضربهم وننزلهم من الأربع أطباق دي. فالمساعد بتاعه قال خد رأي الرئيس، تعملش حاجة زي كده لوحدك. ده في عهد مين؟ ده think يعني كان بريزيدنت ايزنهاور 52. فبريزيدنت ايزنهاور قال له هو انا ما اقدرش ادي راي، انما خد راي الساينتفك بيرو. المكتب العلمي كان مين عليه بقى في الوقت ده؟ ألبرت اينشتاين واوبنهايمر. اوبنهايمر اللي بتاع القنبله الذريه واللي هو وراء هيروشيما وناجازاكي. فجاء التقرير اللي نشره أخيرا تيموثي جود في كتابه Above Top Secret، سري للغاية. نرجو عدم التعرض لهذه الكائنات، لأن كل ما لدينا بما فيها قنابل ذرية وهيدروجينية والله كده just children's toys، لعب أطفال compared to what they have، بالمقارنة لما يمتلكون. ويكفي إن إحنا قسنا السرعة بتاعتهم على شاشات الرادار طلعت قد ايه؟ 5 miles per second، 5 ميل في الثانية. يعني كايرو لندن اللي هي 2000 ميل يبقى 4 دقائق. وهذا معناه ان الجرافيتي في انتي جرافيتي انجن، في حاجة تلغي الجاذبية الأرضية، لأن سرعة زي دي من غير إلغاء الجاذبية الأرضية عظمك يبقى بودر. لا والوقود ولا الحاجة اللي بيستعملوها عشان السرعة دي توصل، ممكن مية، ممكن تبقى أي حاجة، ممكن استخدام مية. عشان كده برضو واحد اتكلم وقال أرجوك ما تفتحش معايا الموضوع ده، لأن إذا الموضوع ده اللي هو استخدام المية كوقود، نحللها إلى أكسجين عند هيدروجين، ناخد الهيدروجين نستخدمه كوقود. وأنا شخصيا شفت استخدام الهيدروجين ده في ساينتفك ميوزيوم في الولايات المتحدة، وقالوا ان ده هو وقود المستقبل، بس من غالي في تحضيره. وطبعا يوم ما حاجة زي دي يبقى البترول انتهى، عصر البترول انتهى على طول. اما تبقى طيارة ولا يوفو ولا سيارة ولا بتاع ماشي بكوباية مية، انك انت بتحللها وتستخدم الهيدروجين بتاعها، لا تفصل وكده. فكان التقرير بتاع المكتب العلمي ان السرعة الرهيبة دهيا يبقى لازم وصلوا الى ما نسميه يعني احنا بالنسبة لهم ولا حاجة. الشيء الجميل كمان ان في علم جديد اسمه Reconstruction of Ancient History. ايه بقى Reconstruction؟ اللي هي اعادة تفسير الاحداث القديمة على انها معجزات ومش عارف ايه وبتاع، على انها على اسس علمية. فزي ما قلت لكم Reconstruction of Ancient History اللي هي إعادة يعني تفسير التاريخ القديم بما فيه اللي الناس كانت بتطلق عليها معجزات وإلى آخره، إنما هي أيضا تفسر على إنها أطباق طائرة أو حضارة من كوكب آخر. طب أنا عندي سؤال. فدايما لما الناس بتتكلم على الحاجات دي او كل الموضوع بتاع اليو اف اوز وكده، دايما بتيجي القصه بتاعت اريا 51 او المنطقه 51 في امريكا. ايه القصه دي؟ ايه كاليفورنيا في نيفادا. في العهد قريب كانت امريكا تنكر ان في اريا اسمها 51، والسبب في هذا انها تحتوي على اكبر دليل مادي على these aliens و these UFOs، وهي الست مومياوات بتوع روزويل انسيدنت اللي هي حادثة روزويل سنة 1947. مركبة فضائية انفجرت والجثث بتاعت الستة دول موجودة، رغم ان الاخبار جابت وقالت الان قدرنا نمسك الدليل على موضوع الاطباق الطائرة. تاني يوم على طول انكار تام، وان ده كان بالون فضائي وتجارب وحاجات من ده يعني. انما تشريح واحدة من هذه الجثث اتسرب، نعرفش ازاي. انا عندي الفيديو بتاعها كامل.
لدرجة اتعملت دراسات على الفيديو ده. أولا شكل الموميا أو يعني شكل الجثة غريب. أولا عينين لوزية الشكل على الجوانب، شفاه رقيقة جدا، اللون مخضر، مما يدل على أن البعض بيعتقد أن التغذية بتاعتهم من الطاقة الشمسية عن طريق الكلوروفيل بالماء. زي الشجر مش محتاج غير طاقة شمسية مع الكلوروفيل مع ثاني أكسيد الكربون يعمل مواد سكرية. وده الشغل حتى بتاعهم في إنجلترا دلوقتي، إزاي يحول الهيم بتاع الهيموجلوبين إلى كلوروفيل لايك على أساس يحل مشاكل الجوع، وأي واحد جعان يطلع يتشمس يشبع. شغالين في البروجكت ده يعني. المهم لدرجة إنهم عرضوا ناقشوا حتى الآلات اللي هم كانوا بيشرحوا بيها، هل هذه الآلات قبل 47 ولا بعد 47؟ عشان يقدر يعرف. كلها جماعة إنها قبل 47، يعني مفيش كذبة فيها. وبين عرضوا الموميا على أستاذ باثولوجي في أحد الجامعات هناك، قالوا أنا شرحت حوالي 20,000 جثة. This one is not of human origin. دي مش من أصل بشري. الأصابع 6 في الإيدين، 6 هنا و6 هنا، والرجلين كمان 6 هنا و6 هنا. إنما في مكان كبد وفي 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 يعني زينا. الراس كبيرة أوي موجود. ويبدو إن الجهاز الهضمي يعني منضمر، لأن هم التغذية بتاعتهم مختلفة، ممكن عن طريق الجلد ولا ممكن عن طريق حاجة زي كده. فده موجود وتقدر تطلعه. يعني قول كده Area 51 Roswell incident, the dissection of one of the mummies، تشريح واحدة من البوديز بتاعت الستة اللي هم مسكوهم ده. فإنما أنا عندي الفيديو ده بس أيام الفيديوهات اللي كانت عارفها دي TVC. ممكن شريط نحوله لحضرتك يبقى ديجيتال. أجيبه لك، بس أدور عليه في وسط 20 إيه نقول 200 فيديو. طب أنا عندي سؤال بقى دكتور. دايما طبعا مش مهم أنا مصدق ولا مش مصدق، بس يعني دايما كل الحاجات اللي بتتقال وبتتشاف وكده بتبقى على كوكب الأرض، وإحنا في ناس كتيرة جدا رواد فضاء بيسافروا بيطلعوا الفضاء. هل جت أي ريبورتس من الناس دي إن هم شافوا حاجة بقى في الفضاء كتير؟ ولا كله في كله؟ لا كتير أوي، كتير، لدرجة إن دلوقتي يعني في قوانين الافييشن أو الطيران إن إذا وجدت حاجة بالشكل ده اوعى تتعرض ليها واوعى تحاول إنك أنت كذا كذا كذا. يعني هم إثبات أصلا إنه بيعلموا الطيارين إزاي يتعاملوا في ظل أو في ظروف زي دي يعني. فإنما ده آلاف التقارير يعني. طب بلاش كده وكده، اكتب كده كينيث أرنولد يحكي لك إزاي إن شاف 9 أطباق طائرة، وحسب السرعة بتاعتها في ذلك الوقت كان لا يمكن أي سرعة تضاهيها. كانت 1600 وحاجة مايل بير اور. ما كانش في الوقت ده أي طيران يقدر بالسرعة دي، لأن حسب المسافة ما بين جبل راينر على جبل تاني مش عارف اسمه إيه، وقدر يحسب السرعة بتاعتها طلع بالشكل ده. بلاش كده وكده. عندك الطيار اللي هو كابتن مانتل توماس مانتل، ده من الطيارين بتوع الحرب العالمية الثانية. وبعدين كان في طيارة مفقودة فقالوا له دور عليها، وبعدين قالوا له ده في طبق طائر غريب تبعه. كان معاه 3 طيارين تانيين ب3 طيارات. قال لهم ارجعوا انتوا وانا I will chase this UFO. هجري وراه، وجري وراه وابتدى يصفه. وإن وصفوا إيه؟ وصفوا 90 متر 100 متر يعني للمركبة. توماس مانتل قال إن القطر بتاع المركبة دي 100. فيظهر إن بقى الكلام ده كان امتى؟ سنة 1948. وفجأة اختفت المادر سبيس كرافت، واختفى الطيارة بتاعت مانتل من على شاشات الرادار. بعد شوية
لقوا الساعة بتاعته واقفة على 3:10 اللحظة اللي هو آخر حاجة اتكلم فيها. الطيارة بتاعته محرمة. ايه نوع الساعة اللي يخرمها ووقع؟ انما ده يعتبر لو كتبت كده توماس مانتل the first martyr او اول شهيد للاطباق الطائرة سنة 48. هذا لما بقى كينيث أرنولد نزل بقى منبهر قوي، كان صحفيين كتير موجودين فبيصف اللي شافه. فواحد صحفي قال له فلاينج سوسر، سوسر يعني طبق طائر. فجت التسمية دي من هذا الصحفي اللي من وصف كينيث أرنولد على 9 أطباق طائرة اللي شافه. جت التسمية دي. صحفي من كينيث أرنولد اللي هو أول واحد شاف موضوع الأطباق الطائرة دي، وكان الكلام ده سنة 47. زي ما بقول لك ابتدت الحاجات دي تظهر بعد الحرب العالمية الثانية. طبعا تفجير نووي ده مش قليل يعني، عشان كده حتى اينشتاين لما سألوه الحرب العالمية الثالثة قال لهم ما اعرفش هيبقى شكلها ايه، انما المؤكد ما فيش رابعة بعدها، العالم ينتهي يعني. طبعا حتى يعني واحد من اللي يحبوا يعني يضحكوا بتاع قالوا ان الحرب العالمية الثالثة قامت، البشرية كلها انتهت، وبعدين في أدغال أفريقيا، فمن وسط الأدغال ظهرت قردة، وعلى بعد متر ظهر قرد، فابتسمت له، فالقرد قال لها نوت أجين، مش هنكررها. نقعد نتطور. طب بما اننا بقى بن مصدقين في الفضائيين وكده، اخبار القرود ايه فعلا؟ اخبار ايه القرود بقى قصدي على ايفولوشن يعني ايفولوشن بقى القردة فضلت ملكة والفيلم اللي هو بلانيت اوف ذا ايبس بقى ان هم يحتلون. القردة ملكة الارض دائيا، ليس لديها منازع 32 مليون سنة منذ 32. The one common ancestor اللي هو الجد الأكبر للإنسان والإيبس، ما عندناش ترجمة عربية للإيبس إنما بتترجم خطأ قردة عليا، اللي هم الشمبانزي والأورانجوتان والغوريلا، دول بيسموها إيبس. one common ancestor كان على 7 مليون. عند 4.4 مليون ابتدى يحصل divergence، وابتدى هومو سابينز اللي هو الإنسان العارف يظهر. ده بناء على الهيكل العظمي اللي وجد في أفريقيا وسموه آرتي، وبعد كده وجدوا هيكل عظمي تاني سموه لوسي، لأن رئيس البعثة كان مغرم بأغنية اسمها لوسي في ذلك الوقت. ابتدى الانفصال يبان. أقرب كائن في الإيبس لينا هو شمبانزي. طب ليه؟ حاجتين. فيروس شل أطفال لو حقنته في الثدييات كلها ما حصلهاش شل أطفال إلا 2، الإنسان والشمبانزي. شمبانزي 48 كروموزوم مترتبين في 24 زوج. الإنسان 46 كروموزوم مترتبين في 23 زوج. من 5 سنين اكتشفنا أن زوج نمبر 2 عبارة عن 4 كروموزومز بس لازقين في بعض، ما كناش قادرين نكتشفها عشان الميكروسكوبات ما كانتش متقدمة. فلما تقدمت وبقت هاي ريزوليوشن اكتشفنا ان زوج نمبر 2 كان 4 بس لحموا بعض بقوا 2. فأقرب كائن إلينا هو شمبانزي. فابتدى بقى التطور بس بالملايين بقى. يعني كانت الجمجمة بتاعتنا في الإنسان اللي عارف بعد منها الحاذق اللي هو هومو هابيلس بعدها ب2 مليون سنة. فكانت الجمجمة، احنا جمجمة حاليا بتاعتنا 1500 سنتيمتر مكعب، شمبانزي 500 سنتيمتر مكعب. الهومو سابينز اللي هو الإنسان العارف 600، والهومو هابيلس برضه 650. مرينا بمرحلة تطور كبيرة. نقدر نقول الجمجمة بقت 1000 سنتيمتر مكعب، اللي هو إنسان بكين المنتصب القامة اسمه بيثانثروبس بيكنسس إريكتنس. بيكنسس اللي هي بكين إريكتنس يعني واقف على حيله. همر بسرعة
على إنسان نياندرتال اللي هو وجدوه في جنوب ألمانيا حوالي 1100 سنتيمتر مكعب. بعد كده إنسان جاوا، إنسان سومطرة، وإنسان أندونيسيا. بسرعة هيجي على 1500 سنتيمتر مكعب اللي هم إحنا دلوقتي. ظهر إمتى؟ ظهر كروماجنون في جنوب فرنسا 40,500 بالضبط، نقدر نقول هو ده. إنما 4,4,4 هي 400,000 سنة. الديانات كلها 3,000 سنة، يعني من ثانية نقدر نقول. فبداية البشرية هي 4,4. One common ancestor 7 مليون. فصال بدأ 4,4. انا شايف يا دكتور ان معاك في نص قصصك بتبقى زوجة حضرتك معاك. هي كنتوا بتشتغلوا مع بعض ولا هي أخصائية عيون مهتمة بالموضوع؟ وهي اهتمت بالإيجيبتولوجي وراحت كلية الآثار وخدت دبلوم آثار بعد 2 من الدراسة. ودرست هيروغليفي ودرست قبطي ودرست مش عارف ايه. فشيء جميل يعني ان اهتمامها بالمصريات، وهي يعني برضو تمارس عملها كأخصائية عيون. واخر حاجة كانت عاملة عملية وجايبه لي هدية، فانا بضحك معاها بقول لها الهدية دي جاية منين العيانين؟ قالت لي شوف هدايا جاية منين. دكتور مسالك بقولة يعني عشان ما حدش فاهم الإفيه بس او حاجة او فتح الحلقة في الاخر فما فهمش يا خبر. بس هي بصراحة في الجون يعني. حلوة. تكتبوا بقى زمان كنت بتكتبوا لبعض بقى جوابات بالهيروغليفي وكده بما انكم انتوا الاثنين يعني بالكلام يعني نفر توم ولا يا نفر توم يعني كاملة الأوصاف. تقول لك ايه تحطنس مثلا وهكذا. طيب عايزين الحلقة الجاية تتكلموا عن ايه؟ على إيه بقى؟ قايلينه دلوقتي حالا ده الايفولوشن بقى ونرجع لورا. بص بقى انا سبتك ضحكت عليا وفضلت قاعد. ان الحلقة الجاية هبقى بصور بقى، انا هبقى ورا الكاميرا وانتوا قولوا اللي انتوا عايزينه. عشان ايه؟ انا بخاف قوي من الكلام ده يا دكتور، بخاف مش عارف ليه، بحسه كده داخل المجهول. كان ساندرسون له كلمة لطيفة يقول لك الجديد دايما يمر بمراحل 3. المرحلة الأولى no it is impossible، ده تخريف، ده تهريج، ده. فلما الداتا تبان والتأكيد يبان شوية هو يقول لك interpretation maybe wrong maybe right، يعني ممكن صح ممكن غلط. ولما بقى نتأكد وتعلن الحكومات ويبانوا الالينز في التلفزيون والكلام ده كله، دخلنا المرحلة الثالثة. يوم الناس تقول we knew it all the time، احنا عارفين كده من زمان. وحيد شايف انت المرحلة الثالثة هتبقى متطبقة؟ انا في المرحلة الثالثة، انما معظم الناس في المرحلة الأولى هم بينكروا هذا، يقول لك مش ممكن. بس مش معقولة يعني الكون الرهيب ده للكرة الأرضية حبة رمل في صحراء سيناء مثلا ولا بتاع، هي اللي عليها حياة، يعني الحياة موجودة يعني. وابتدت الحكومات تعلن، يعني يكفي القضية الأخرانية اللي اترفعت ضد CIA اعترف أن لديه 9,000 وثيقة خاصة بالأطباق الطائرة، لا يمكن أن يعلن إلا على 100 وثيقة للجمهور. هذه قضية تانية نعتبرها من الهارد ايفيدنس. صحيح ما هيش دليل مادي، إنما لا يصعب دحضه. هتكذب بقى قضية والى آخره. حتى أنا كنت في أمريكا أيامها وقلت تم إيه في القضية، قالوا لا دي الحكم السنة كان بعد 6 أشهر وصدر الحكم بال 9,000 وثيقة. 9,000 وثيقة وما يقدرش يعلن إلا عن 100 فقط.
عارفين 9000 وثيقة مش بيلعبوا، والتاني يوجين ييتس اللي عنده 237 وثيقة في الأمن القومي، وما أعلنش عن حاجة خالص إلا وثيقة واحدة للقاضية اللي قالت عليها ده يوم ما تعلن للجمهور تضر مصالح الولايات المتحدة الأمريكية. هو ممكن يبقوا على كوكب ولا طبعا كوكب طبعا، يعني هم تاني طبعا مش شك يعني. اوكي ولا كذا كوكب، وممكن أكثر من كوكب، ممكن أي حاجة صح. بدليل إن في أشكال مختلفة، يعني في قيل عندهم 6 أصابع، وفي كائنات تانية 3 أصابع، وفي اي.تي. جو هوم ده كان فهي 3 برضه. يبدو إنها كائنات مختلفة. على فكرة أنت بتضحك على إيه؟ ما هو اي.تي. جو هوم الفيلم هو طالع شبه السكيلتونز اللي احنا بنشوفها. انت ممكن يبقى انا مش مصدق حاجه، انت واضح انا بلاغيجو بس انا ماشي بقى يعني بتكلم بس لو فيلم جايب نفس شكل الهيكل العظمي اللي احنا شفناه يبقى ما جابوه. كان في فيلم شغال اسمه اي.تي. ما انا بقول اي.تي. جو هوم اكسترا تريستر. ايوه لو خارج الكره الارضيه برضو بالجماعه اللي هم بتوع مش عارف انت اللي عملت الحلقه نسرد يعني. والكلام ده بتاع إيريك فون دانكشتن اللي هو بتاع اللي ترجم كتبه أنيس منصور، اللي هو الذين هبطوا من السماء والذين عادوا إلى السماء، ترجمهم بالضبط. كان المفروض يكتب ترجمة إنما عملها على تأليف يعني. الكتاب الأولاني بتاع دانكشتن اسمه Chariot of Gods عجلات الآلهة، والكتاب الثاني Return to Stars عودة إلى النجوم. يعني أنا عندي الأصل الإنجليزي وعندي الكتب بتاعت منصور، حتى الخرايط يعني خريطة الواحد اسمه باريريس دي وجدوها مطابقة لخريطة متاخدة من الفضاء الخارجي، القارات بالظبط مش عارف ايه بتاع انت ايه رحت فين؟ انا بسمع. انا اكاد ان اجزم ان كريم فضائي اصلا، عايز اقول لك يعني بيعمل ساعات حاجات كده. ليه لا؟ ليه لا؟ يعني نفسي اسيبك وامشي واخد اليوفو بتاعتي، ياخد المركبه الفضائيه اسيبك وامشي، سيبوني في حالي. اللي هم من اصول الاطباق الطائره او السلالات دائما يتمتعوا بالآتي: درجه حرارتهم بتبقى اقل من الاخرين. انا فعلا درجه حرارتي لا، ما انت لازم تقيسها بقى. ماشي. والضغط بتاعهم بيبقى اقل من الاخرين، يعني مثلا 120 80 لا تلاقيها 110 70 مثلا. فنسبه احلامهم تبقى احلام دايما في الفضاء، دايما حاجات اللي زي ده زي ما تقول بيه. تمام لحد دلوقتي تمام. ايوه انا هو انا فاذا كانت الحاجات دي موجوده يبقى صباح الفل، يبقى الف مبروك. يبقى الف مبروك ولا كيمو برو. نفسي اجوهم والله العظيم. يا دكتور حضرتك منين؟ انا من المنصوره. من المنصوره. اجدع ناس. وانا ساره كمان من المنصوره، فهي اي حد بيقول منصوره بتقعد تبص لنا النظرات اللي هو احنا مش هتعرف ان بنات المنصوره حلوين. فين دول؟ انا عندي اختين، يعني واحده منهم يعني في شبابها كانوا يسمونها لبنى عبد العزيز. والله ما شاء الله. والتانية رغم انها دلوقتي وعندها اولاد يعني متجوزين وبتاع، انما كان فرح بنتها في 3 مارس اللي فات ده، كانوا متلخبطين ما بينها وبين العروسه. والله في شباب جينات المنصوره دي. منصوره معروفه. وايه اللي خلى حضرتك تهتم بحاجات كتير بتفاصيل، يعني تفاصيل شبه مخيفه في عالم بقى المصريات، في الماورائيات، في التاريخ عامه؟ هو كله تقدر ترده لشيء واحد، وهو كيوريوسيتي او حب الاستطلاع او الرغبه في المعرفه. يعني انا ليه كتاب اسمه احنا مين 12، بس صاحب الدار قال لي انت مش عاوز تقفل الدار؟ قلت له لا طب. قال لي في مواضيع خطيره جدا ما اقدرش. قلت
قلت له ما عنديش وقت اقعد اقرا واشيل اللي يضر الدار وخلي الباقي. هو في مواضيع خطيره اتقالت النهارده بس عشان انا يعني نص المواضيع ما فطلع الكتاب نص عشان كده، ده يعني اصغر الكتب اللي عندي، انما كتاب من اخطر من احنا مين، انا مين جينيا، انا مين بيولوجيا، انا مين تاريخيا، انا مين دينيا، انا مين، احنا مين. فهي الرغبه في معرفه، الرغبه في معرفه يعني احنا مين من الناحيه المرضيه الطبيه. خليني ادرس واخد 2 دكتوراه من انجلترا، واحده في الجراحه العامه والتانية في جراحه الكلى والمسالك البوليه وامراض الذكوره. احنا مين تاريخيا، خليني لغايه التاريخ المصري القديم ومرورا بالتاريخ الدول الاخرى وبتاع. احنا مين من ناحيه التطور، ادرس تشارلز داروين ونظريته في النشوء والارتقاء، وكتبه كلها عندي قد كده مثلا. فهي الرغبة في المعرفة، يعني ما فيش اختلاف بين الطب والتاريخ والتطور كلها احنا مين، انا عاوز اعرف احنا مين بس. يعني يبدو للناس ان في تنافر او اختلاف ما بين الاهتمامات دي، انما حقيقة الامر واحد، الفضول. والله لا ما عنديش اي اسئله، كفايه كده النهارده. ده كان انت تمام يعني؟ أنا تمام الحمد فضائي يعني فضائي. والدنيا انا مروح لامي بعد دي. يعني طلعت بالحلقه من اللي انت كنت عايز، المفاجاه اللي انت عاملها لي. مفاجاه، انا هديك مفاجاه اقوى. انا حاسك عايز تقوم تعمل حاجه في مركبه فضائيه مستنياك. ربنا يستر. دكتور، اولا يعني انا بفكر بقى نعمل مع حضرتك سلسله من الحلقات، تمام؟ كل حلقه نتكلم فيها عن حاجه من نلاقي موضوع معين خارج الكوكب. وبعد اذنك بقى ايه، لان طلع عند حضرتك معجبين كثير، فاحنا هنخلي بس حضرتك تمضي على التيشيرت دي وهنبعتها لحد على السوشيال ميديا، يعني يبقى شاف الحلقه ويجاوب على سؤال. تسلم ايدك يا دكتور. شكرا يا دكتور. شكرا جزيلا، وارجو ان تكون الحلقه يعني تبقى مبسوط معانا بقى يا دكتور على طول كده، وميرسي جدا. هيدنج ات هيم، هاجم عليه، راح مشغل AIM-9 اللي هو صواريخ جو، لم ينطلق. عرف انه ميت لا محاله، فراح عامل سادن دايف، وهو بيهبط بيبص لقى 9 متر دي دخلت في 90 متر، وثواني والكل اختفى.